السلام عليكم شباب، شوفوا لي هاي الصورة اللي مخلي لكم اياها هني جوا. هاي الصورة جاي يقول لك اني صديقك وصار لي هواي ما ملتقين وتواصل وياي على الواتساب، وهاي راح ارجع لك اني فلوس 5000 دينار وما اعرف ايش، ومخلي لك رابط حتى انت تتواصل من خلاله على هذا الرابط. اخوان، انتبهوا جدا من هذه الرسالة. هذه الرسالة ممكن يدخل من خلالها الى حساباتك الشخصية، الى تليفونك، ويهكر جميع المعلومات والصور اللي موجودة على التليفون، حتى معلومات ممكن إذا مرتبطة ببطاقتك الإلكترونية الخاصة براتبك أو ما إلى ذلك. هذه الرسالة بمجرد ما تشوفوها احذفوها، لا تدخل على الرابط أبدا. والرقم اللي يوصل لك طبعا هو رقم معروف، مثلا يوصل من خلال رقم زين، رقم آسيا، ابتعد عنه وسوي له block بنفس الوقت. انتبه مرة ثانية، هذه الرسالة من تشوفها احذفها مباشرة وسوي block للي دز لك هاي الرسالة.